نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ، كلها رهن عنصر الوقت، فيتباين الأفراد بين قضائه والقضاء عليه. هناك من الشباب إذا مشاهدينا الكرام، كما شفتوا ملخص اليوم هو مشكلة استغلال وقت الفراغ عند الشباب. كيفاش الشباب اليوم يمكن أنه يستغل أوقات الفراغ نتاعو في العطل نتاعو. هبة الرحمن لبيد ومحمد أمين زمي، تحية لهم. أهلا، كيفك؟ لاباس؟ كيف؟ لاباس؟ تفضلوا تفضلوا، مرحبا بكم وصحة فطوركم يا سيدي، شرفتونا. الله يسلمك. الحمد لله، تبين باللي كليت بزاف. انا toujours ناكل. الله يبارك. الله يبارك. الله يسلمك. محمد، الحمد لله، تبين باللي كليت بزاف. انا toujours ناكل. الله يبارك. الله يبارك. الله يسلمك. محمد، نحكي لكم على ولدي هبلني عبالكم غير بالسهريات، المصروف اللي نعطيه يطربقوا في السهريات، له تاع قرايه، له تاع رياضة، له تاع ميتي. راح يهبلني انا وباباه. اني عدت نهضر معاها نقول له روح ترقد، يقول لي والله هي الرقاد. نقول له روح تقرا، يقول لي وادي ليلة يا شخشوخ. نقول له انا حطيتك ال dessert، يقول لي وادي زيادة بصمي. نقول له روح تقضي، يقول لي والله هي القضية، والله هي l'épicerie، والله هي l'ambiance. كي نقول له روح كاش ما تفكر خدمة، يقول لي الخدمة محروقة، vive الفرش وثقيله والسهره كل ليلة. 1 2 3 1 2 3.